احنا كنا تابعناك في الادوار التمهيدية والدور نصف النهائي، راينا كان ايجابي حولك، انت رياضي متكامل، لكن بالمقابل المنازلة sur papier، على الورق، راهي يوسف عناية اللي راهو محضر ومتدرب وداير حسابه لكل تفاصيل صغيرة وكبيره. حبينا نعرفوا انت واش راك موجد ليوسف عناية؟ غدوه ان شاء الله راني موجد له un plan شباب، راني رايح نهبطوا لل sol ونحفيه في ال sol باذن الله. واو. واو. بزاف انا حضرت مع ال coach مراد تحضير، غادي تنخلع غدوه. Bon، انا ما جيتش باش نهضر، جيت باش نوجد، باش نوري واش كاين تما les préparations تاوعي و les techniques تاعي. غدوه ان شاء الله نوريهم لك في ال cage. ان شاء الله. même انا معروف اللي ما نهضرش بزاف، نهضر في الطابق. مرحبا يقول ان شاء الله غادي تاع. ان شاء الله باذن الله تاعي. باذن الله. باذن الله. راس مال، حبيت نسقسيك برك، انت تخدم ال sol ولا يخدم jambes et bras؟ انا موجد له خدمه. اش راك موجد له على les jambes et bras فوقو؟ شغل كاع يوجد كاع كلش كاع، زعما ما يقدرليش. والو. والو. راك مقنع. الحمد لله، راني محضر مع ال coach مراد، الله يبارك. انت واش قلت؟ غدوه ان شاء الله نشوف. انا كي كنت نبريباري هو كان راقد. جيت تمشي معايا. لا لا لا، كان كاين برك un décalage، هو يبريباري صباح، انا بريباري عشية. بصح انا كي بريباري الصباح انا بالي. انا بريباري انت تكون راقد ثاني. واه، انا نرقد. هي صعيبة بزاف، واحد spécialité الفوق fight يدين ورجلين، وواحد spécialité sol اللي اسماعيل معول بزاف. لا لا، parmi meilleurs combats apparemment. وانا نحييه parce que نهار كي بدا يونطريني واش قال لي؟ قال لي شيخ، ولا قال لي par rapport les coachs تاعو، قال لي حاسس راني نافونسي، وانسان اللي راه يافونسي ما تخافوش منه، ما تخافوش عليه. بالتوفيق، تصفيقه حارة عليه.